مرحبا بكم شوية ماما. اذا اليوم حندير لكم وصفه يحبوها معظم الجزائريين اللي هي شوربة فريك، ونحبوها بزاف في رمضان الكريم. نبداو بسم الله. اولا نسحقوا شوية لحم خروف، هاوليك. donc هنا لحم الخروف انا واش ندير كي نشريه، donc نغسلو نقطعو الى قطع صغيرة على حسب عدد افراد العائلة، ونخبيهم في اكياس، donc des sacs de congélation هكذا، باش كل ما ندير شوربة نجبد le sac، ما نقدرش نقطع اللحم à chaque fois. تقدروا bien sûr تخلطوا له شوية دجاج ولا شوية le veau، يعني ديروا شوية، l'essentiel ديروا شوية خروف الى عندكم باش يطلق البنه في المرقه. نحتاج الى ملح، فلفل اسود، فلفل احمر، قرفه وشوية حرور. هذا بالنسبة للتوابل. مغرفه كبيرة تاع السمن ومغرفه تاع الزيت. donc الشوربة تحب ليدام باش تجي بنينه، ما نكثروش فوق اللازم bien sûr، mais لازم لها شوية يدام quand même باش تطلق البنه مليحة. نحتاج الفريك هاوليك، يعني c'est le blé vert concassé. هاد الفريك bien sûr انا نشلو، jamais نديرو directement، دائما نشلوه في الماء ورموه. هذاك اللي يطلع الفوق يطلع دائما معاه شوية تخش، رموه. راح ندير شوية طماطم سائله، donc purée tomate حوالي نصف العلبة. هنا انا ما نحبش ندير le concentré tomate في الشوربة تاعي باش ما تكونش l'acidité بزاف فيها، وما يعني ما يعني نيفيتيوها باش يعني ما درناش في المعدة تاعنا كي ناكلوها كل يوم في رمضان. الخضر، donc انا حندير في قدره كبيرة، donc نديرو soit حبه كبيرة تاع بصل ولا زوج متوسطين. انا حندير 4 حبات طماطم طيبة مليح. حندير نص حبه قرعه، ندير هكذا في نص حبه قرعه، وندير شوية حشيش، donc الكزبر هذه بزاف حندير نصف تاعها فقط. وفي الاخير حندير الحار. دائما تخيروا هذا الحار اللي يكون la couleur تاعو كلير، ماشي داك الحار يعني ال foncé، هذا هو اللي يطلق البنه فيها. et bien sûr حميصه، حميصه كنت شمختها انا déjà. واش حندير؟ حنرحي البصل وحنرحي مع بعض، حنرحي الطوماطيش مع نص القرعة ومع الحشيش، نرحيهم كيف كيف. donc الا كان تحبوها حارة تقدروا ترحوا معاها قطعه تاع الفلفل الحار، واذا كان عندكم اطفال ولا ما تحبوش بزاف الحار رحوهم وحدهم. نبداو بسم الله. اذا اول حاجة نحطوا اللحم مع السمن والزيت، بسم الله. donc نديروا السمن، اللحم، خلوه يتقلب بالعقل. نزيدو الزيت، voilà، خلوه يتقلب بالعقل. donc انا في رمضان نحب نطيب في هذه القدرة تاع الفخار. نقول لكم حاجة فقط، يعني قبل ما طيبوا فيها لاول مرة انا غليت فيها الحليب، وثاني يعني وثاني طليتها كامل، تقدروا تطلوها بشحم من الداخل ومن برا. انا طليتها بالسمن، ما كانش عندي شحم، درت السمن، donc طليتها كامل من الداخل ومن برا بالسمن باش ما تكسرليش. وكي طيبوا فيها طيبوا فيها دائما على النار قليله جدا، vraiment نار هادئة. من الاول تاخذ الوقت يعني باش تسخن، ومن بعد كي تسخن تولي طيب يعني rapidement. donc هنا واش حندير؟ حنخليه يتقلى بلا عقل le temps يسخن ليه، تسخن ليه القدرة. donc نخلوه بعقلو يتقلى. نزيدو البصل اللي كنا رحيناه، نحركوه شوية ونزيدو نخلوه يتقلى. يعني تقريبا تاخذ شوية وقت اكثر من كي نطيبو في la cocotte، كي نطيبو في هاد القدرة تاع الفخار شوية تاخذ وقت من الاول. نخلوه يزيد يتقلى شوية. اذا هنا راح نزيد الطماطم تاعي اللي رحيتها مع الحشيش، يعني الكزبر، ومع القرعة، donc نصف حبه تاع قرعه. هنا bien sûr نقدروا نقطعوا الحشيش يعني بالموس برك بلا ما نرحوه، انا باش نسهل لكم فقط العملية. voilà، نزيد الطماطم تاعي سائله، نديرو التوابل، donc الملح، بسم الله، فلفل اسود، شوية فلفل احمر هكري، شوية قرفه، ما كثروش منها بزاف، وكمية قليله جدا من الحور باش يمدنا المنة فقط. voilà نخلطو كلش. ندير الحميصه. اذا هنا حنستعمل حميصه مشمخه، قلت لكم انا حنطيبها يعني لمدة طويلة، donc نقدر نستعمل حميصه مشمخه فقط. على بالي بلي sûr حطيب لي داخل الخضرة هذه. الا كانت تكونوا مزروبين يعني تستعملوا vraiment طيبوا في وقت قصير، il vaut mieux طيبوها الحميصه تاعكم من قبل. حندير الفريك. اذا الفريك انا شللته 3 fois، donc دائما نشلو نحيلو كاع الفوقاني هذاك اللي من الفوق، يقدر يكون فيه تخش. كندير شوية كمية كبيرة، نحبها ثقيلة وهي القدرة ترفد لي بزاف باش ما تجيناش الشوربة مايها. donc هنا تنفخ بالماء. نخليها تغلي شوية فقط ونمرق. اذا هنا كما راكم تلاحظوا راهي غلات، donc هنا نمرقو. نصيحة فقط، jamais تمرقوا لازم دائما تمرقوا بماء سخون، jamais تمرقوا بماء بارد في هذه القدرة تقدر تترتق لكم، donc دائما تمرقوا بماء سخون. voilà donc نغلق عليها. ريحه الحشيش هي تطلع déjà. نغلق عليها ونخليها طيب في غردها. donc انا واش ندير كي قريب طيب، كي قريب تكمل طيب، نحط لها هذاك الحار يطلق البنه، وثاني une astuce de grand-mère برك. donc هذه نصيحة تاع كنديرها جدتي الله يرحمها. في الاخير كي طيب حندير لها دائما شوية حشيش وشوية نعناع يابس. des fois كي ما عندكش نعناع يابس يكون عندك غير نعناع الفريشك، واش ديروا عفوا. donc هنا في القدرة تاعنا نشلو ورقة تاع نعناع ونحطوهم فوقها هكذا. donc ما تجي حطي بنا الشوربة تاعنا، هذاك النعناع راح ينشف يولي يتفتت، نقدروا نستعملوه هكا في وقت قصير. نقدروا نكون عندنا النعناع يابس يعني مفتت. voilà هكذا خلوها طيب في غدها ونولي لكم ان شاء الله. اذا الشريبه تاعنا راهي واجدة. donc كي طابت طفيت عليها النار، درت لها شوية نعناع يابس وشوية حشيش هاي ليك. donc خلوها تريح شوية وما تسقوها. راكم قريب، بسم الله. هاي ليك. donc زدت لها الحشيش من الفوق، نتكل بالقارص bien sûr. هاي الداخل كيفاش تجي نوريها لكم. donc فيها هذاك الحار bien sûr طابلي هاوليك. انا نحبها هكا شوية légèrement خاطره، تحبوها moins خاطره، تحبوها خفيفة يعني نقصوا كمية الفريك. voilà donc هذا يعني كل واحد والاختيار تاعو. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم. اذا عجبتكم عليكم غير ديروا لي j'aime la vidéo، تشتركوا في قناة شهيوات ماما، فيسبوك، تويتر، يوتيوب. نقولكم شهية طيبة، صحة فطوركم ومع السلامة.